السلام عليكم حبوباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف خير. اليوم جيتكم بوصفه خفيفه اقتصاديه، كوكيز اقتصادي. نبدو بالمقادير على بركه الله. عندنا ربع حبه بيض، هنبيك فقستهم لهنايا. عندنا كاس سكر، كاس زيت نقصوا منه شويه قيس ان دوا. عندنا مغرف خل، بيبيت دو شوكولا اختياري، اللي ما عندوش معليش. وعندنا 2 كويير تاع كاكاو، فرينه على حسب ما تتلم لنا، وعندنا وحده لا لوفور. نبداو نديرو الكاس تاعنا تاع السكر مع 4 حبات بيض، نخلطوهم بيان، ندخلو كامل البيض في السكر، ندخلوه بيان. نبداو نزيدو في الزيت بالعقل، او ميم طون رانا نخلطو، بالعقل اقتصاديه مليحه للدراري مع القهوه، تجي هايله. زيدوا مغرف تاع الخل هذا نديروه باش شغل كي نبداو ناكلو تجينا متقبه من الداخل، تجي بارفوري. الخل يخليها تجي هشيشه، تجي طريه، تجي تذوب في الفم باذن الله. ان شاء الله تجربوها وترجعوا لي بالاخبار. دوكا نزيدو البيبيت دو شوكولا. حبوباتي دوكا ولا لو ميلونج تاعنا متجانس، نزيدو له كاكاو، 2 كويير تاع كاكاو اللي قلنا عليها، نخلطوهم بيان باش يدخل كامل الكاكاو في الليكيد هذا تاعنا. حبوباتي عفوا نسيت في المقادير باش نقول لكم، نزيدو ان بو ياغورت شوكولا اختياري، انا جو بريفير نديرو، واللي ما يحبش يدير ما يديرش، يكتفي بالكاكاو برك. نزيدوه لهنايا مع الميلونج تاعنا هذا، نخلطوه هكذا. دوكا واش نديرو؟ نزيدو نزيدو اون بوتيت كونتيتي تاع لا فارين، هكذا. نديرو فوقها لا لوفور تاعنا، دائما لا لوفور نخلطوها مع لا فارين، ونخلطو لو ميلونج تاعنا، نخلطو لا فارين مع لا لوفور مع لو ميلونج اللي درناه. دونك قلنا كاين 4 بيض، كاس سكر، كاس زيت ناقص منه بريسك ان دوا، مغرف خل، 2 مغارف كاكاو، معاهم ان بو تاع ياغورت شوكولا اختياري. درنا لا فارين تاعنا مع لا لوفور. دوكا نزيدو لي بيبي تاع شوكولا، لي بيبي تاع شوكولا نخلطوها، ونكملو لا فارين تاعنا على حسب ما لاباط تلم لنا، قيس ما نديرو دي بول. هاي ليك ونبداو نزيدو في الفارينه ونخلطو او ميم طون شويه بالفوي، ومن بعد بيان سور ندخلو يدينا لاقل حتى تجينا اون بات ملمومه، وشنو تجي طريه، ما تجيش خشينه، ما تجيش قاصحه، قيس ما نقدروا نديرو دي بول. دوك انا نطم كامل هاد لاباط ونعاود نرجع لكم. هاي ليك حبوباتي لاباط تاعنا كيفاش تولي طريه، ماشي يابسه ماشي جاريه. نحكمو دي بتيت كونتيتي هكذا، نديروهم موين، ندوروهم، ومن بعد نابلاطيوهم هكذا. نكونو دايرين ورق الطهي بابي كويسون في السنيوه تاعنا، ورانا مخلين الفوغ تاعنا يسخن نفس الطريقه. دوك انا نكمل هاد لا كونتيتي تاعي ونعاود نرجع لكم.
هاوليك كيفاش وجدنا حبوباتي. زدت له دي بتيت بيبيتو شوكولا هادو، زدتهم هكذا من الفوق، اللي عنده اللي ما عندوش معليش. دخلوا في الفرن 180 درجه واحد ان كاردور حتى ل 20 مينوت ماكسيموم، ومن بعد نشعلوا له من الفوق باش يتحمر نورمالمون. وراه مازال باقيت لي لاباط، راح نزيد باسكو يدير كميه معتبره لاباس بها. نتلاقاو في طبق التقديم. هاوليك حبوباتي على طبق التقديم. هايليك شوف كيفاش جات، كيفاش تنفخت، جات هايله طريه. هايليك نقسم لكم وحده تشوفوها. لي بيبي تاع الشوكولا يقعدوا هكذا باينين. هايليك طريه تجي تذوب في الفم. ان شاء الله تجربوا الوصفه هذه وترجعوا لي بالخبر وتسيوها ودير كونتيتي لاباس بها، دير كونتيتي لاباس بها. وان شاء الله تشتركوا في القناه وتحفزوني باش نزيد لكم دوطخ غوسات ان شاء الله. والى الملتقى.